كلنا بس نسمع باسم جسر الشهور أول شي بيخطر على بالنا التاريخ والقصف والدمار، لكن هل جربتوا تعرفوا عنا غير هيك؟ اليوم رح نكتشف سوا وجه جديد لجسر الشهور، وجه الحياة والطبيعة. بين الأشجار والمياه الجارية والأراضي المزروعة الطبيعة بتحكي قصصها، قصص الحياة اللي ما توقفت رغم كل شيء. جايين هلا بما انه بلشت الصيفيه فجايين نتفرج على هاي الطبيعه الخلابه هون بالجسر. اول شيء بنوجه رسالتين، اول وحده للحكومه انه تهتم بالسياحه بجسر الشهور، لانه في كثير مناطق خلابه وايام قبل التحرير كانت مثل العاصمه السياحيه للمحرر، فنتمنى انه تضل الاعتناء فيها بشكل كبير، لانه هي بتجمع بين الجبل والنهر، فمنطقه لجذب السياح بشكل كبير. وثاني شيء بالنسبه للاشخاص الموجودين باقي المحافظات، نتمنى انه يجوا ويشوفوا هاي الطبيعه اللي هون اللي موجوده بالجسر، وكيف كانوا العالم عايشين موجودين هون، وكيف كانوا يطلعوا على هذا المتنفس الموجود بالمحافظه. وأهل المنطقة هن جزء من هي الطبيعة، كل يوم مع الأرض والمياه، مع كل شجرة وبستان حكاياتهم بتضيف الحياة لكل زاوية. بالحال العادي لما بنكون هيك عندنا ايام عطله نطلع بناخذ مشوار، يعني نغير جو، نطلع على الطبيعه، خصوصا هذا المكان. يعني المكان كان قبل الثوره يعني كان يجذب العالم، تطلع العالم تقضي وقت فيه حلو. يعني انت مثل ما شايف يعني خضار وجبل ونهر، والحمد لله في مساحه يعني كله كثير حلو. يعني فيك تاخذ راحتك معك عيلتك واولادك، في يعني في خصوصيه، في نوع من الخصوصيه. يعني الحمد لله لا باس في المكان، ويعتبر من اجمل الاماكن الموجوده عندنا في الجسر. يعني خصوصا تطلع ايام الجمعه ما شاء الله ما بتلاقي محل تقعد يعني فيه. فنحن ما بنطلع يوم الجمعه، بنجي ايام سبت احد اثنين، يعني عشان تخف الزحمه شوي علينا، لانه ما شاء الله دائما يعني في محل تطلع ما شاء الله بتقعد، بتجيب متتك معك، قهوتك، شايتك، بتحب تتغدى كمان في مجال يعني لتشوي، يعني تجيب منقلك بتجيبها لقد كلياتها. ايه والحمد لله يعني القعده فيها كثير حلو، كثير مبسوطين فيها. جسر الشهور ما بس هي تاريخ، هي حياة وطبيعة وجمال رغم كل شيء.